ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. فيلم النهارده بيتكلم عن الراجل بيقدر يهرب من اي سجن. دي علبة حليب طبعا في عين اي حد، انما في عينه هو علبة الحليب ديت مفتاح الهروب من السجن. فتح علبة الحليب، كان فيها طبقة صغيرة من بلاستيك، طلع الطبقة دي وغسلها ولزقها وهو خارج في مفتاح الباب. كده لما الشرطي يكتب الباسورد صباعه هيسيب علامات مكان الارقام. ولما اخدها تاني عرف الاربع زراير، فقدر يطلع 24 طريقة لكتابة الباسورد. الباقي بقى انه يجرب الباسورد. بس ازاي يوصل للوحة المفاتيح بقى؟ كون منديل على شكل كورة وبدأ يحط فيه معجون سنان، وعمل كتير بالطريقة ديت ولفهم بورقة وفركهم وضغط عليهم لحد ما عمل واحدة كبيرة. والشرطي بيفكله الكلبشات، حطها في الخفاء جوه هنا. وكده حتى لو الشرطي قفل النافذة هيقدر يفتحه برضه. وطلع ايده يجرب الباسورد بقى اخره 24 مرة، بس علشان ما يشافش من الكاميرا كان لازم يعرف مكان الشرطي الأول. وبدأ يسمع الأصوات بره، من صوت فتح وقفل الأبواب عرف إن الشرطي كل ما بيجيله بيطلع يدخن سجارة. فكل يوم عنده 7 دقايق فاضيين محدش بيراقب الكاميرات فيهم. هي دي الثغرة اللي هو محتاجها، بس لما يخرج من الغرفة هيعمل ايه أصلا؟ ما تستصغرش راي، بس لأنه عارف إنه لازم يكون في 3 عوامل علشان يهرب بنجاح. يكون عارف العادات والوضع كويس، وإنه يكون في حد مستنيه بره. ودلوقتي هو عارف العادات والوضع. وهو داخل السجن كان بيبص في كل حتة، واكتشف انه سجن صارم قوي بس فيه ثغرة هي المطاف اللي جنب السجن. المشكلة ان الغرفة الصغيرة هي الوحيدة المتصلة بيه، فبدأ يعمل مشاكل وضرب واحد جامد، فاتقفل عليه في الغرفة الصغيرة كعقاب. ولما جرب الباسورد وساب الغرفة وراح لماسورة الهواء المتصلة بالمطافي ودخل. والشرطة بتلعب هنا وهو بيهرب من الماسورة اللي جنبهم قدامهم. ولما وصل للمطافي لبس لبس المطافي بسرعة. هنا بقى محتاجين العامل التالت، حد يستقبله، كان متفق مع رفيقته اصلا انها تفجر عربية في الوقت ده. المطافي طبعا اتحركت وهو مستخبي تحت العربية. مشي مع المطافي لمكان الحادثة. خرج وهم شغالين، محدش يهتم بيه خالص. ركب عربية صاحبته وهرب بنجاح. ايوه، هو مش مجرم ولا حاجة، انما هو خبير في الهروب من السجون. كان شغال في إدارة السجون الفيدرالية، وكان بيختبر سجون الدولة كلها من ناحية درجة الأمنية عاملة ازاي. طريقة الاختبار هنا إن يخش بهوية مزيفة ويهرب بنفسه. جرب أقوى 15 سجن خلال 7 سنين، مفيش ولا واحد منهم عجبه لحد اليوم ده. CIA جات له وقالت له إن في سجن غامض قوي متخصص في حبس المجرمين اللي الدولة متخلية عنه، فهي عايزاه يختبر السجن ده، بس هما مش عارفين السجن ده فين حتى. المهم المرة دي خطيرة جدا، فراي وافق. وانطلق في حياته للسجون. وقبل ما يمشي التابع بتاعه حقنه بجهاز GPS. وأول ما خرج اتمسك. بس ما تخيلش قوة الناس دي، كهربوه بعدها وكأنهم عارفين خرجوا جهاز الGPS من كتفه. وبعدها حقنوه بمهدئ فنام. ولما صحي قابل رئيس السجن. راي ما كانش مستحمل وقال ان العملية المرة دي عنيفة جدا ومش هيعملها. فقال كلمة السر علشان رئيس السجن يخرجه. بس رئيس السجن مهتمش وسجنه برضه. وطلع ان رئيس السجن متفق مع واحد عليه ويحبسه للأبد. ده أقوى سجن في العالم. السجن هنا عبارة عن زجاج فولاذي، والمساجين ممكن يشوفوا بعض فأي حركة بسيطة متحكم فيها، فمفيش حل إنه يخرج خالص. المكان مقفول بنسبة 100%، ومفيش حد هنا يقدر يشوف الشمس، والشرطة هنا عددها ضعف عدد المساجين وكلهم مسلحين. والقناع اللي لابسينه منعهم من الحديث مع السجناء علشان يمنعوا أي تواصل في السر. وفي آلاف الكاميرات. وفي القرية دي كمان بتراقبه 24 ساعة، والسجن مرعب أكتر. النور قوي فيه جدا، هيبقى مستحيل عليك تفتح عينك، أسخن من الساونا نفسها، وهو ده معنى الحياة الصعبة الحرفي. راي بدأ يفحص الغرفة وهو متألم علشان يلاقي أي ثغرة. ولما خرج كان انهار تماما، بس لقى الثغرة اللي كان عايزها برضه. أيوة بالظبط النقطة دي. بقى عنده خطة علشان يهرب لازم يكون معاه رفيق. وكالعادة بدأ يصاحب ناس الأول. ولقى واحد جاي يصاحبه على طول، بجسمه قوي زيه بالظبط، اسمه إنو. باين عليه عرف قدرات ري. فأول ما دخل عليه قال له محتاج مساعدة. ري قال له عايز شريحة دهب. إنو قال له مستحيل. قال له لو مش هتجيبها لي مش هصاحبك. فإنو خطط ودخل نفسه غرفة التحقيق وبدأ يتريق على الرئيس بجنون. الرئيس اتعصب وخلى الشرطيين يعاقبوه بالمية، وبدأ يشربوه مية بالعافية، وبعد كام ثانية كان خلاص هيموت غريب، بس في الوقت ده أخد اللي كان عايزه. غطى ببلاعة، بعدها ادى الغطا لري. ري لقى إرادته قوية فقال له على هويته الحقيقية وقال له على ثغرته كمان. طلع ان تصميم السجن كله رأسي، فده معناه انه ممكن يكونوا تحت الارض. وصوت المية تحت الأوضة توقع منها ان في مواسير تحت، وكده اكيد في طريقة للهروب، وكده لازم يوصلوا للغرفة المغلقة بقى. وبعد ما خلصوا تخطيط بدأوا. كانوا مسؤول عن انه يعمل فوضى في مكان. وراي اخد خبزه في ايده، والخناقة جابت الشرطة واتقفل عليهم كلهم في غرفة النور. واول ما دخل طلع الغطا وبدأ. بس الغطا بينور ازاي؟ طلع انه استخدم معجون لتلميعه.
وبسرعة اتضخمت النقطة من الحرارة لحد ما خرجت من مكانها. راي طلعها وعمل نفس الحركة مع التلاتة الباقيين. بعد ما خلص حط الخبز في بقه وبعد إشارة لآنو علشان يلفت الانتباه. آنو بدأ يزعق. الرئيس بصله طبعا. راي وقف بسرعة وغطى الكاميرا ولزق الخبز في الكاميرا علشان ما يشوفوش، وبعدها فتح الغطا ونزل لتحت. مشي ورا المواسير لفوق لحد لما وصل فوق وفتح الغطا وخرج. يا ربي ايه ده؟ مش هو ده السطح اللي كان مستنيه، انما كانت سفينة ضخمة جدا في البحر وكل مكان مليان بالحراس. انط في البحر؟ انط ايه؟ لازم ارجع لمكاني. على الرغم انه عارف يطلع ازاي بس مش عارف خالص يهرب ازاي. محبوس وسط البحر ومفيش حد بيعرف يطير. بس المصيبة موقفتش هنا. الرئيس لقى مسامير وعرف نية راي في الهروب، فخلى اتباعه يعذبوه لو بس عايز ينام. الشرطي بيخبط علشان ما ينامش. لما يغمى عليه من التعب الشرطي بيقوم داخل ويضربه علشان يصحيه. ومن ساعتها وراي كل يوم تعبان وبيقوم عليه بسرعة، فاضطر يروح للدكتور. بس حتى لو كده راي ما استسلمش برضه. لما وقفوا التعذيب بدأ يفكر تاني. كل يوم لما بياكل بيقعد يعمل أدوات للهروب تحت الترابيزة: عدستين، نضارة، وورقة متينة، وأنبوبة زي البتاع اللي عمله ده اسمه آلة السدس. بعدها دخلوا صديق جديد ليوم علشان يعمل نفسه بيحكي صفقة مع الرئيس علشان يخرج للسطح. بس أول ما صعد طلع السدس وبدأ يحسب الاتجاهات، ولما راي شاف الأرقام عرف إن السفينة ماشية من غير ريح. بص للقاعدة لقى المية بتمشي عكس اتجاه البوصلة، فهم في نص الكرة الأرضية. ومن التأثير لطيف عرف إنهم ممكن يكونوا عند شاطئ المغرب. الخطوة اللي بعدها إنهم عايزين حد يبعت الأخبار ليهم. وري افتكر الطبيب فخلى آنو يطعنه، فراح للدكتور يخيطه. وبعدها بفترة عمل نفسه مريض تاني وقعد يرجع قدام الطبيب، فصعب على الدكتور. وبعدها قال للدكتور على هويته الحقيقية وقال له يتأكد. وأخيرا الطبيب ضميره صحي فقرر يساعده في الهروب من السجن. بعتوا إشارة النجدة لصديق آنو، كل حاجة جهزت وأخيرا جه وقت الهروب. في اليوم ده الرئيس شاف راي بيخبط في السجن، فهم إنها إشارة وبتقول إن المنطقة سي بكرة هيحصل فيها فوضى، فبعت أغلب قواته للمكان ده. بس الحقيقة ده فخر أصلا. هم عايزهم يروحوا منطقة سي وكده مش هيبقى غير 2 في منطقته. والتحرك الحقيقي بدأ فعلا وبدأت الخناقة والشرطة بدأت تضرب نار. بس راي طلع وهجم عليهم وكملوا لفوق لحد السطح. بس المخرج ده مقفول ومش بيفتح بالقوة. قرر راي إنه يروح يقطع الكهرباء بنفسه، بس ده معناه إنه مش هيهرب، مفيش اختيار. نزل لغرفة الكهرباء وقفلها. آنو فتح المخرج وخرج للسطح أخيرا، والطيارة المستقبلة وصلت كمان. ولسه مقرب من الطيارة الشرطة جت. آنو مش عايز يمشي لأن صاحبه مجاش، فأخد السلاح وبص بصة شر، وفي لحظة بدأ يقتل فيهم. من الناحية التانية الرئيس لقى راي في غرفة كهرباء. ما كانش متوتر خالص لأن راي خلاص محبوس. بس الغريب إنه ملقاش راي خالص. تابعه رجع الكهرباء وسمع فجأة صوت المية بتيجي. ضحكته بدأت تختفي. نسي الخطوة المهمة دي وراي طلع جوه مكان المية أصلا ونزل للبحر بمواسير. آنو شافه فنزل ياخده. الرئيس كمان طلع بدأ يضرب نار. لما شاف راي بيطلع هي دي لحظة الحياة أو الموت له. أول ما آنو رماله مسدس ومسكه وضرب على البراميل. أول لما شاف الرئيس كده ولسه هيشتم طفى وسط النار. بعد فترة وصلوا أفريقيا تحديدا في المغرب. جه شخص يستقبل آنو. هي البنت اللي جابت الراي المهمة دي. طلعت بنت آنو، وسبب إنها عملت كده لأنها عايزة تنقذ أبوها. وعلشان كده أول ما دخل راي آنو اتعرف عليه. كل ده كان مخطط له أصلا. اللي عايزه بجد دلوقتي هو الشخص اللي عايز يأذيه. بعد كام يوم الراجل ده صحي ولقى نفسه مقفول عليه في صندوق، والصناديق كلها متحملة على سفينة بضاعة، فأول ما يوصل أي شط هيكون مات. وبكده يخلص فيلم النهاردة. ولو عجبكم الفيلم انزل حط لايك واشترك في القناة. مع السلامة.